كنت ما نرقدش في الليل، كان راجلي دائما يعيط عليا يقول لي بزاف عليك روحي ريحي، انا والكروشي تاعي on est des inséparables. واسمني اسمهان مصطفاي، نخدم كروشي وعندي une spécialité اللي هي l'art تاع les amigurumis. Amigurumi نقدروا نقولوها ثاني بالعربية amigurumi، هو ال crochet en 3 dimensions. عندنا هنايا مثال تاع poupée مخدومة en 3 dimensions. حنايا نعرفوا من بكري الكروشي، من بكري نعرفوه الكروشي تاع جدد جداتنا، خالاتنا، عماتنا، يماتنا يخدموا ال crochet، c'est les napperons تاع الطابله ولا les couvre-lits ولا حاجة، بصح ما نعرفوش ال crochet en 3 dimensions، يسمى كيفاش تخدمي ال poupée، كيفاش تخدمي زعما حيوان ولا حاجة، c'est une autre technique. هذه التقنية اخترعت في اليابان ويخدموا بها tout ce qui est زعما objet، يخدموا الاشكال كيما par exemple les fake food. خدمت شوية عند quelques هكا entreprises étatiques et privées. واحد النهار mon père il قرا في ال journal باللي كاين une formation باش نولي hôtesse de l'air. حبست على جال parce que j'ai eu un problème médical. بعد y a eu une grossesse arrêtée، عاودت une autre grossesse et voilà ça s'est bien passé. بصح في هذاك le moment comme كنت قعدت بزاف في الدار وما كان ni sport اللي خرجات لي والو، وزدت الزواج وطحت enceinte و c'était une grossesse risquée. هذاك القعدت في الدار كيما يقولوا قريب دخلت في زقه الهبال، voilà carrément. J'étais en dépression, mais vraiment j'étais déprimée grave grave. Et par chance عمتي هي اللي علمت لي كروشي، قالت لي نعلم الكروشي هكا باش كي تقعدي في الدار او راكي لاتيا ما تقعديش sans rien faire. ومن بعد مع الوقت اكتشفت الدومه بالكروشي. كانت عندي كيما يقولوا des échanges مع des femmes اللي كانوا يخدموا هذه الخدمة. كاين une femme في روسيا عاونت لي بزاف، كاين une femme ثاني en Turquie في تركيا ثاني عاونت لي بزاف. كي دخلت في هذا la spécialité صرات علاقة حب بيناتنا. Jamais زعما قعدت في خدمة وين حسيت روحي سعيدة في الخدمة هذيك، vraiment c'était l'épanouissement total. من الاول tellement شغل حبيته، tellement استمتعت في خدمته. كان راجلي دائما يعيط عليا يقول لي بزاف عليك روحي ريحي، شغل je me suis شوية coupée du monde. انا والكروشي تاعي on est des inséparables، نروح للبحر نديه، piscine نديه، نروح لدارنا نديه. C'est une source d'épanouissement pour moi que je voudrais adopter toute ma vie, voilà, que je ne voudrais pas lâcher, en tout cas pas maintenant, pas du tout.